الله تعالى احتراق مبنى العصابات الأسدية وتدمير كل من فيه من ميليشيات الأسد وحزب الشيطان. الله أكبر ولله الحمد. شو ضربوا عليهم الشباب؟ والله ما بعرف، ليك اخر بصوا عليهم.